هل تساءلت يوماً لماذا لا يزداد وزن البعض بسهولة رغم تناولهم نفس طعامك تقريباً؟ السر ليس في قوة الإرادة، بل في 10 عادات يومية تجعل أجسامهم أكثر حساسية للإنسولين وأقل عرضة لتخزين الدهون. إذا كنت تعاني من تعب مستمر أو رغبة ملحة في السكريات أو حتى ثبات في الوزن رغم الالتزام بالدايت، فدعني أصارحك، أنت تركز على المشكلة الخطأ. الإنسولين هو المايسترو الذي ينظم طاقة جسمك، وعندما يرتفع مستواه باستمرار يتوقف الجسم عن حرق الدهون ويبدأ بتخزينها. لكن الخبر السار هو أن حساسيتك لهذا الهرمون تتغير يومياً بناء على تصرفاتك، واليوم سنكشف لك المخطط الكامل لاستعادة توازن جسمك. دعنا نتتبع يومك خطوة بخطوة بدءاً من لحظة استيقاظك. العادة الأولى: ارتواء مبكر. ابدأ يومك بكوب كبير من الماء قبل أي شيء آخر، فخلال الليل يفقد جسمك السوائل بشكل طبيعي. هذا الجفاف الصباحي قد يرفع هرمونات الإجهاد ويؤثر في مستويات السكر، لذا الماء هو خطوتك الأولى للنشاط. وإذا كنت تبذل مجهوداً شاقاً يمكنك إضافة القليل من الأملاح المعدنية لتعويض ما فقدته، مع الحرص على شرب الماء بتوازن لضمان راحة جسمك طوال اليوم. العادة الثانية: ابدأ بصفاء لا بالضجيج. تجنب النظر في هاتفك خلال أول 30 دقيقة. تفقد الإشعارات والرسائل يرفع مستويات التوتر فوراً، مما يؤثر سلباً في سكر الدم وأنت لا تزال في فراشك. بدلاً من ذلك، وفي غضون الساعة الأولى من يومك، اخرج إلى ضوء النهار ل10 دقائق على الأقل، حتى لو كانت السماء غائمة. لماذا؟ لأن ضوء الشمس يضبط ساعتك البيولوجية وينظم إفراز الكورتيزول والميلاتونين في مواعيدهما الصحيحة، وعندما ينتظم إيقاع جسمك وتتحسن جودة نومك تصبح سيطرتك على شهيتك وسكر دمك أسهل بكثير. لا يتطلب الأمر رياضة شاقة أو النظر مباشرة للشمس، مجرد المشي البسيط أو الجلوس في مكان مفتوح يمنح جسمك البداية التي يستحقها. العادة الثالثة: تريث قبل رشفة القهوة الأولى. هل تعلم أن ذروة الكورتيزول الطبيعية في جسمك تحدث بعد الاستيقاظ ب30 إلى 90 دقيقة؟ تناول القهوة في هذا التوقيت قد يضاعف من تأثير هذه الذروة، مما قد يسبب لك تقلبات في مستويات الطاقة لاحقاً. انتظر 90 دقيقة قبل تناول فنجانك الأول، وستلاحظ طاقة أكثر استقراراً طوال اليوم. العادة الرابعة: اجعل البروتين الركيزة الأساسية لوجبتك الأولى. احرص على تناول كمية وافية تتراوح ما بين 20 إلى 40 جراماً، فالبروتين يعمل على إبطاء عملية الهضم، ما يضمن لك امتصاصاً تدريجياً للسكر. العادة الخامسة: لا تغير ماذا تأكل فقط، بل غير ترتيب ما تأكل. قد يبدو الأمر غريباً، لكن ترتيب أصناف الطعام يؤثر بشكل مباشر على استجابة جسمك لسكر الدم والإنسولين. الخطأ الشائع هو البدء بالخبز أو الأرز أو الحلويات على معدة فارغة، فهذا يعجل من هضم الكربوهيدرات ويؤدي لارتفاع حاد في مستوى الجلوكوز. لكن ماذا لو عكسنا الترتيب؟ تشير الدراسات إلى أن البدء بالخضروات الغنية بالألياف ثم البروتين وترك الكربوهيدرات للنهاية يسهم في تقليل الارتفاع المفاجئ لسكر الدم. لماذا؟ لأن الألياف والبروتين يعملان كحاجز يبطئ إفراغ المعدة ووصول الجلوكوز إلى الدم، فيصبح الارتفاع تدريجياً ومنضبطاً. وليس هذا فحسب، فالبروتين يحفز هرمونات الشبع، بينما تغذي الألياف البكتيريا النافعة في أمعائك، مما يعزز من صحتك الأيضية. في وجبتك القادمة تذكر هذه القاعدة: ابدأ بالخضروات ثم البروتين والدهون الصحية، واختم بالأرز أو الخبز. العادة السادسة: اترك مسافة كافية بين الوجبات، وتجنب النقنقة المستمرة، ففي كل مرة تتناول فيها الطعام يفرز البنكرياس هرمون الإنسولين، لذا فإن منح جسمك استراحة تتراوح ما بين 3 إلى 5 ساعات بين الوجبات الرئيسية يعطي مستويات الإنسولين فرصة للعودة إلى طبيعتها، مما يسمح للجسم بالاعتماد على الدهون المخزنة كمصدر للطاقة. أما العادة السابعة فهي الأكثر إدهاشاً. قد تظن أن النشويات كالأرز والبطاطس هي العدو الأول، لكن هناك حيلة كيميائية بسيطة قد تقلل من تأثيرها على سكر الدم بنسبة تصل إلى 40%، ودون أن تحرم نفسك منها. قد يبدو الأمر غريباً، لكن طريقة الطهي قد تغير تماماً طريقة تفاعل جسمك مع الطعام. خذ الأرز أو البطاطس كمثال، فتناولهما ساخنين فور الطهي يجعل الجسم يهضم معظم النشا بسرعة، مما يؤدي لارتفاع كبير في سكر الدم. لكن حين تترك الأرز أو البطاطس ليبرد لعدة ساعات في الثلاجة يحدث تحول مذهل، إذ يتحول جزء من النشا إلى ما يعرف بالنشا المقاوم، وسمي مقاوماً لأنه يقاوم الهضم في الأمعاء الدقيقة ويصل إلى القولون
ليصبح غذاء للبكتيريا النافعة. وهنا تبدأ الفائدة الحقيقية، فهذه البكتيريا تنتج أحماضاً دهنية تدعم صحة بطانة الأمعاء وتحسن من حساسية الإنسولين، بل وتحفز أيضاً هرمونات الشبع مثل هرمون GLP-1. هذا لا يعني أن الأرز البارد أصبح طعاماً سحرياً، لكنه بالتأكيد خيار أفضل لصحتك. لذا إذا كنت تحضر وجباتك مسبقاً، فتبريد الأرز أو البطاطس ثم إعادة تسخينهما تسخيناً خفيفاً قبل الأكل هو استراتيجية ذكية تمنحك الطعم الذي تحب مع تأثير أقل على سكر دمك. العادة الثامنة: ابني عضلاتك، فهي المستهلك الأكبر للجلوكوز. لتحسين حساسية الإنسولين لا تكتفي بمحاولة خسارة الدهون فحسب، بل اجعل بناء كتلتك العضلية أولوية لك، فالعضلات هي المحرك الرئيسي الذي يستهلك السكر في جسمك، وكلما زادت قوتها ونشاطها أصبحت خلاياك أكثر كفاءة في سحب الجلوكوز من الدم بفعالية. لا يتطلب الأمر احتراف كمال الأجسام، يكفيك ممارسة تمارين المقاومة لمرتين أو 3 أسبوعياً، سواء بالأوزان أو بوزن الجسم مثل القرفصاء والضغط، أو حتى باستخدام الأشرطة المطاطية. مع مرور الوقت لن تعمل هذه العادة على تحسين حساسية الإنسولين فقط، بل ستمنحك جسداً يحافظ على وزنه ويحمي كتلته العضلية من الفقدان أثناء الحمية. العادة التاسعة: عالج نقص العناصر الغذائية الأساسية. هل تعتقد أن الغذاء والنوم هما وحدهما مفتاح التحكم في وزنك؟ ثمة ثلاثي خفي من العناصر الغذائية يمثل نقصها جداراً إسمنتياً يمنع خلاياك من الاستجابة للإنسولين، ومعظمنا يعاني من نقصها دون أن يدرك. لنبدأ أولاً بفيتامين د3. يعتقد الكثيرون أنه يخص صحة العظام فقط، لكن الحقيقة أنه يلعب دوراً حاسماً في تنظيم سكر الدم وتحسين استجابة الجسم للإنسولين. إذا كنت لا تتعرض للشمس المباشرة بانتظام أو تقضي جل وقتك في الأماكن المغلقة، يصبح المكمل الغذائي ضرورة لا غنى عنها. وهنا يكمن السر الذي يجهله الكثيرون. لضمان الامتصاص الأمثل والاستفادة القصوى، عليك دائما اختيار مكمل يدمج بين فيتامين د3 وفيتامين ك2. للحفاظ على صحة الغدة الدرقية يبرز عنصران غذائيان أساسيان يعملان معا في تناغم تام: اليود والسيلينيوم. فبينما يحتاج الجسم إلى اليود لإنتاج هرمونات الغدة الدرقية، يأتي دور السيلينيوم ليحول هذه الهرمونات إلى صورتها الأكثر نشاطاً وفائدة، فضلاً عن دوره الحيوي في حماية الغدة من الإجهاد التأكسدي أثناء عملية التصنيع. لذا فإن أي نقص في أحدهما قد يضعف كفاءة الغدة، وهو ما يظهر جلياً في تراجع مستويات النشاط وضعف الطاقة وتأثر وظائف الجسم المختلفة. ولكن انتبه، هذا لا يعني أن الجميع بحاجة إلى مكملات غذائية. فإذا كنت تعتمد على غذاء متوازن أو تستخدم الملح المدعم باليود، فمن المرجح أنك تحصل على كفايتك بالفعل، وعليك أن تدرك أن الإفراط في تناولهما قد يؤدي إلى نتائج عكسية ضارة، خاصة لدى المصابين بأمراض الغدة الدرقية. لذلك القاعدة الذهبية هي: لا تستخدم مكملات اليود أو السيلينيوم إلا إذا أثبتت الفحوصات المخبرية وجود نقص أو بناء على توصية طبية مباشرة. وللحصول عليهما من مصادرهما الطبيعية، ابحث عن اليود في الملح المدعم والأسماك والمأكولات البحرية والألبان والبيض. أما السيلينيوم فستجده بوفرة في الجوز البرازيلي والتونة والسردين، بالإضافة إلى الدواجن واللحوم الحمراء. الاهتمام بهذه العناصر لا يصنع المعجزات وحده، لكنه يساعد جسمك على الحفاظ على وظائف الغدة الدرقية بصورة طبيعية، وهو جزء من الصورة الكاملة لصحة الجسم وتنظيم الطاقة. وأخيراً نصل إلى أحد المعادن التي لا تحظى بالاهتمام الذي تستحقه حقاً، إنه المغنيسيوم. يدخل المغنيسيوم في أكثر من 300 تفاعل إنزيمي داخل أجسامنا، فهو يلعب دوراً محورياً في إنتاج الطاقة ودعم وظائف العضلات والأعصاب، كما يساهم في تنظيم مستويات الجلوكوز وتعزيز استجابة الخلايا لهرمون الإنسولين. وقد أثبتت الدراسات أن نقص المغنيسيوم يرتبط بشكل وثيق بزيادة مخاطر الإصابة بمقاومة الإنسولين ومرض السكري من النوع الثاني. لذا فإن تصحيح هذا النقص قد يكون مفتاحاً لتحسين مؤشرات
الصحراء الأيضية. لكن انتبه، فليست كل أنواع المغنيسيوم سواء، فإذا كنت بحاجة إلى مكمل غذائي فإن مغنيسيوم جليسينات يعد الخيار الأمثل للأغلبية لتميزه بامتصاص عال وكونه لطيفاً على المعدة، فضلاً عن دوره في تحسين جودة النوم. وبالحديث عن الجرعات، تتراوح احتياجات البالغين اليومية عادة بين 310 إلى 420 ملغراما من كافة المصادر الغذائية، وهنا نؤكد على ضرورة استشارة الطبيب أو الصيدلي لتحديد الجرعة المناسبة، خاصة لمرضى الكلى أو من يتناولون أدوية قد تتعارض مع امتصاصه. العادة العاشرة: اجعل النوم جزءاً أساسياً من خطتك لتحسين حساسية الإنسولين. تؤكد الدراسات أن قلة النوم، خاصة حين تتكرر لعدة أيام، تضعف استجابة خلاياك للإنسولين وترفع مستويات الكورتيزول أو هرمون التوتر، مما يؤدي في النهاية إلى ارتباك واضح في تنظيم سكر الدم. وليس هذا فحسب، بل إن السهر يعيث فوضى في هرمونات الشهية، فيرتفع هرمون الجريلين الذي يمنحك شعوراً دائماً بالجوع، وينخفض هرمون الليبتين المسؤول عن إرسال إشارات الشبع إلى الدماغ. لذا اجعل النوم أولوية قصوى، استهدف الحصول على 7 إلى 9 ساعات يومياً، وحاول تثبيت مواعيد نومك واستيقاظك قدر الإمكان. ابتعد عن الشاشات قبل وقت كاف، وهيئ لنفسك بيئة هادئة ومظلمة تضمن لك الاستغراق في نوم عميق. نصيحة إضافية قبل أن نختتم مقطع اليوم: إن كنت من محبي الاستحمام بالماء البارد، فبإمكانك تجربة إنهاء استحمامك ب30 إلى 60 ثانية تحت دفقاته الباردة. تشير بعض الدراسات إلى أن هذا التعرض الوجيز للبرودة قد يسهم في تحفيز الدهون البنية لدى البعض، كما يمنحك شعوراً فورياً بالانتعاش واليقظة لتبدأ به يومك. وتذكر دائماً، لست مطالباً بتطبيق كل هذه العادات دفعة واحدة من اليوم الأول، فالسر الحقيقي للنجاح يكمن في الاستمرارية لا في البحث عن المثالية. ابدأ بعادة واحدة أو 2 هذا الأسبوع، أمنحهما الوقت الكافي لتصبح جزءاً طبيعياً من روتينك اليومي، ثم أضف عادات جديدة بالتدريج. والآن شاركنا في التعليقات، كم عادة من هذه العادات تمارسها بالفعل؟ وما هي أول عادة ستبدأ في تبنيها من الغد؟ إذا وجدت في هذا الفيديو فائدة، فلا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك في قناة نيوترولوجي وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. نلتقي في الفيديو القادم.